سيل غلبات حلقد انا كنت يا لبات وحوليه ذنبي ان غلي كان توبت كاني با مركي لاي ويديي ان كو دارتي انان غلين اي ارينكاس دينتو ما هي قبطه طبعا ذنبيدو وا لبا قيبوت هدو يا ذنبي قاعد كشي ذنب حقوق بني ادم اي كدلانيس توبت كين كيسي وحا كميدا حقي بني ادم كإناد كتو لبا غورب ميدكا هدو يا هي حدان حقوق بني ادم كدلانينن إلهي إن لو توبت كان مر والبن وواجب هدي ويحي هداد قدتي حقي آدمها إيه كتلا لني أما عن حق آدم وكتلا لني يبا تشيرين إن ذنبي قال الله قرصده عيب تاذان الله أسطره تن آن الله إيسو الشيغين أرين واناكسان وشرعي يدين تو دي رجلي سيوا أرين تا شرعي يدين تو أي دي رجلي سي كده ذال كيدو وحبادن با كحيران ودنبي دافك كميدا أدو آخرين لا يحكم من الشيغان يا أدو مديسة أدون كان وان كو أسطوري آخرين وان كو دافيا قف كدبينو إس أسطورو إلا النبي ونن صحابة كميدا هايو ماعز إساو قول دافكي كو دعاية أتغي وصو كدو كولتلي أراد نبي أتغ يو نبي وحكو يري لو سترته بثوبك كان خيرا لك هذا مرض كرك كددي لهي سي عم ضدك لو ارى وان مرخاتيه لو وفرن كدبنا والعراره عطيه لهي وقرصده بك اخر بنان لهي ماعز عمر يا ابو بكر بو صوم مري نبي قلت سوني منن عليه الصلاه والسلام ميو شاغ ميو البحيد ورنيه ورد عيبت هذا نقرص دمبي هذا نقرص الهي وكو دافيا هي شيغ دذلك هدابا وهديك النبي هي تربيه وصحابه تربيه صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم إن هذا أسطرت أو هذا قارس إن هذا كده ذا شال أقوليه إن هذا إن كرت صاد درت ذوي بنان تهاي لكن بين عدد نتشيج لحي سد بن إن هذا وين كرتوا باك في عن وواحد توري هذا اللي يراه وواحد زمان إذا قارئ يراه ذا نرنها شيء بينها شيء واحد شيء تنا هواي قف بكوير واحد مئة سمايس ما قف سمايا كولاك ما هو حمي الله على كل شيء شغل يا بنتي يا دعائي ده ثاني إيه قبل واحد دعائي ده ثاني إيه قبل وحاسو كلا عنو سماين كرا سين وسماين أيا ما سماين ما ده هذا يكفر سن ويدو إن اعتراض سعد ما سماين أما يكفر سن ويدو إن اعتراض أو إن كرتاي ويبنات إن اعتراض واعتراض والله إن أنا سماين ويبنات مرة دي دم بقراد كتوبات كانت عيبت هذا كو أسطورة حقوق بني آذن هذا كل سنين إن لقد نعتبرت وحقوق بنا علماء قاري راهدين لارتا بين تاد كتنا عرطي دم بماليه لكن كفارة قد بها لقار ربايو سدع ما مودينا تصونت أما طبعا مسكين هل مر قودس باكا غفلا قار علماء دي راهدين إن بدنا وحي راهدين حتى لارتا وحقوق انتين ميسو ودار شرعي وقول يهي وبالله توفيق.